السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير على خير ويلقاكم الفيديو ديالي في تمام الصحة والعافية ان شاء الله. هذا الفيديو غنشارك معكم طريقة الحبكة والدرس ديال جوج والسنينات بالحبكة. نبداو على بركة الله. نضربوا الغرزة الاولى، يكون عندنا الحرير اتجاه الاعلى دائري. نضربوا الغرزة الثانية، كتكون عندنا واحد العوينة غنضرب فيها غرزة وغنجبد يدي الاتجاه اليسار. نضرب غرزة ثانية، نضرب في وسط العوينة اللي تكونت عندي ونجبد يدي الاتجاه ديال اليسار. نضرب غرزة ونضرب في وسط ديك العوينة اللي تكونت عندي ونجبد يدي الاتجاه اليسار. هذه هي الطريقة ديال الحبكة. بعد الطريقة هذه كنخدم الحبكة خدمت الفتحة ديال العنق. دابا انا وصلت للاتجاه ديال البداية ديال القب، غنخدم واحد المسافة وعاد كنبدا الضرس. غنبدا الدرس دابا. غناخد اول عوينة نضرب فيها الغرزة الاولى، ونضرب في العوينة الثانية الغرزة الثانية. كتكون عندي واحد العوينة كندخل فيها الابرة وكندور 3 ديال الدورات بالحرير على الابرة، ونجبد الابرة ونجر الحرير مزيان ونزير باليد اليسرى، ونضرب في نفس الغرزة. كنقلب ديك الدائرة ديال الخيط على ديك السنينة اللي عملت الاتجاه ديال اليسار باش كتكون عندي عوينة. كنزيرها مزيان، نضرب في الغرزة اللي حداها كتكون عندي عوينة، كندخل فيها الابرة وندور 3 دورات ونجبد الحرير مزيان ونزير باليد اليسرى دائما. العوينة اللي تكونت عندي الاولى في السنينة الاولى غنضرب فيها، ندخل فيها الابرة، ندور 3 دورات ونجبد الحرير مزيان ونزير في نفس ديك الغرزة السنينة الاولى. كنضرب الابرة ونكون واحد الدائرة، كنقلبها على الراس ديال الطاس وكنجبدها على داك السنينة اللي تكونت عندي باش كتكون عندي عوينة. كنضرب في الغرزة اللي من تحت ديك العوينة وكنضرب في الحبكة غرزة. كتكون عندي واحد العوينة كندخل فيها الابرة وندور 3 دورات ونجبد الحرير مزيان، ونضرب في نفس العوينة ونكون واحد الحلقة وندورها على ديك السنينة اللي عملت ونضرب في الحبكة. كتكون عندي عوينة كندخل فيها الابرة وندور 3 دورات ونجبد الحرير مزيان ونزير باليد اليسرى دائما. العوينة اللي تكونت عندي في السنينة الاولى كندخل فيها وندور 3 دورات ونجبد باش كتكون عندي سنينة. غنضرب في نفس الغرزة اللي ضربت فيها ديك السنينة، كتكون عندي واحد الحلقة كنقلبها على الراس ديال داك السنينة باش كتكون عندي عوينة، وكنضرب في الغرزة اللي تحتها ونضرب في الحبكة غرزة. بهذه الطريقة هذه كنخدم طاس ديال جوج على بياسة كاملة.
كنتمنى الشرح يكون مبسط ومفهوم والصورة تكون واضحة. بالنسبة للسنينات كنحتاجوهم في الفتاحي ديال الجناب وفي الفتحة ديال الجيب. بالنسبة للجلابة اللي كيكون عندها الجياب، كناخد اول غرزة كنضربها في الثوب، كتكون الحرير بالاتجاه ديال الاعلى دائري. كناخد الغرزة الاولى، ديك الغرزة كتكون لي واحد العوينة كندخل فيها الابرة وكنجبد الحرير مزيان، كتكون عندي واحد السنينة. كنرجع نضرب في نفس الغرزة، كيكون عندي الحرير في الاتجاه ديال اليسار، كنحبك جوج الحبكات، كنعاود نضرب في الثوب، كتكون عندي عوينة. ديك العوينة كندخل فيها الابرة، كندور 3 دورات وكنجبد الحرير ونزير باليد اليسرى. كتكون عندي سنينة كنحبك عليها جوج الحبكات، والحرير كيكون عندي الاتجاه ديال اليسار. طريقة سهلة ومبسطة. من بعد ما ساليت الجلابة طرستها كاملة. بالنسبة للقب والكميمات عملت لهم طرس ديال الجوج، مثل الحبكة طرس ديال الجوج. اما بالنسبة للفتاحي عملت غير السنينات بالحبكة. كنتمنى الفيديو يكون مفيد بالنسبة للاخوات المبتدئات. ما تنساونيش باللايك والبارطاج، واللي ما مشتركش في القناة تشترك باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والى فيديو مقبل باذن الله.